ماما خدت منك التليفون. ده التليفون هيفصل. لا التليفون هيفصل. طيب هيفصل. الحمد لله ما شافتهاش. يا نهار اسود. طب بتقولها؟ الله، وعايز نقل دم كمان؟ وفي المستشفى؟ لا انا جاي اهو. هشوف لك ناس ماشي. عايز كم واحد؟ هشوف لك ناس وجاي. انت كنت ماشي ازاي يعني؟ طيب ماشي انا جاي على طول اهو. انا جاي اهو. سلام. اللي مش عارف البلاوي اللي بتيجي مره واحده. ايه يا اخوي؟ حصل ايه يا حبيبي؟ الواد في المستشفى وعايز نقل دم. اني واحد. واحد. طب بس تعال كلمني وانت قاعد. طب بس الحقوا استنى الحجمي. عارف لو شايلهولك شهيد 4 شايلينه وجايبينه ما انتش طالع دفنته. ليه يا بنت؟ اهو كده. اسود. الواد على الكافيتيريا قاعد مستنيك عامل حادثه بالسحله. كل الناس تعصر على الخر دم الا ده تعصر يخر نسكافيه. حادث مين؟ من كتر القعده على الكافيتيريا. حادث مين؟ انت قلت لي يا اخويا انه عامل ايه؟ عايز نقل كليه؟ وانت رايح تتبرع له كليتك؟ اقعد كده. الحركات والافشخانات اللي بتعملوها مع بعض، واتصل بيا عشان مراتي تسيبني اطلع، واتصل بيا عشان خاطر مش عارف اطلع من العيال، والمحادثات كل ده احنا هرشين واحنا اللي بادعينه يا بابا. انت شفت السائل فين؟ انا يا اخويا شفت حاجه. انا هل انا افعل هذه الافعال؟ هل انا فتاة طائشه؟ تلحق مين اللي عمل حادث؟ عمل حادث على الكافيتيريا؟ خري سحلب ولا نسكافيه؟ يا بره يا ناي، ما هي دي اللوكاندا. يا ناي يا في الشغل يا قاعد مع اصحابه على القهوه. كنت بتقولي امتى يا رب نبقوا تحت بيت واحد وتحت سقف واحد؟ على طول كده اهو بيقولوا علينا احنا اللي بنكفرنا العشير، وهم على طول اللي ناكرين الخير مهما نعملوا لهم. عارفين كده انا لو عملت برسم واتشحطرت مش هعجبه. بيهربوا من مسؤوليه العيال. انا ببقى قاعده مدرسه ودكتوره وغفير، وحوش ده من ضرب ده وحوش ده عن ضرب ده، وده اخذ حاجتي وده اكل اكلي وده لبس لبسي وده تنفس الهوا بتاعي. بفضل طول النهار في فض نزاعات. اي والله زي ما بقول لكم كده. ده غير ان انا مدرس ودكتور وطباخه وكناسه وغساله وبنشر هدوم وطبق هدوم. طول النهار اشيل بوكسرات وهدوم وكتب زي ما انتم شايفين كده اهو. لولا ان ايدي في البيت ما كنتوش تعرفوا تقعدوا فيه. ويجي هو 10 دقايق ما يستحملش يقعد، ما يبقاش لاقي حجه يطلع بيها يخلي اصحابه يكلموه عشان يطلع من البيت بسبب. هنقعدوا نهروا يا والله العظيم ما بيستحملوا عيالهم وهم عيالهم. طب انا عايز اطلع بطريقه كويسه. بيهربوا من مسؤوليات عيالهم بدل ما يقعدوا كده يحسسونا بالجو الاسري. السحلب اللي بتشتريه بره بالشاي الفلاني الكوبايه ب50 وب60 جنيه، هات برطمان ب30 جنيه هيكفيك 3-4 ايام. هتشرب انت واولادك وعيالك والبيت كله. هي كوبايه السحلب بره. هو المشكله في اولادي وعيالي. انت بتهرب من الدوش. والله بيهرب من الدوش. لا دماغي بقى. كان كل يوم يروح لي وانا مخطوبه الظهر زي الدواء، الظهر والمغرب، ويبقى يجيب معاه الحاجات الحلوه ويقعد معايا. اول ما بقى صاحب مسؤوليه ومعاه عيال كبيره بقى يفك دماغه من المشاكل. واقعدي يا بنت واسكت يا ولا، وده ضربني وده خبطني، وروح اقعد مع اصحابي. حرام ولا حلال؟ فيها ايام ما تلمي عيالك حواليك وتقعد معاهم وتاكلوا وتشربوا، هاتوا فشار واعملوه، وهاتوا حاجات حلوه وتملى البيت علينا دفى ونس. ده انا بستنى اللحظه اللي اسمع فيها شخشخه مفاتيح. والله العظيم بستنى اللحظه طول اليوم. واول ما يجي اقول خلاص الهم هينزاح وهيحوش عني العيال، هيساعدني، هيشيل قصادي، هينول معايا، هيحوش عني. مفيش. يهرب. ايه ده انا عايزه اريح مطرح ما كنت في الشغل بطلع. طب خش ريح. طيب يقوم من النوم انا جعان مفيش لقمه ياكل، يخلص اكل يدور له على حته يطلع يقعد فيه. بيفك دماغه من مسؤوليه عيال ومن مسؤوليه بيت. يرضى ربنا ده يا جماعه؟ يرضى ربنا؟ ما يرضيش حد. هو انا لوحدي كده ولا في بنات كتير زيي؟